السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم في فيديو جديد وفي كور جديد. في هذا الفيديو ان شاء الله غادي نشوفوا اول كور في الاس في تي. اس في تي سيونس دو لا في اي دو لا تير، يعني علوم الحياة والارض. دونك قبل ما نبداو الكور ديالنا خليني نفكركم بالاشتراك في القناه بالنسبه اللي كيشاهدوني وباقي ما مشاركينش في القناه، وانتم كتشاهدوا الفيديو خليوا لي طبعا جيم وهبطوا للتعليق، كتبوا لي اي حاجه بغيتو. هذه اولا. ثانيا غادي نبغي نهضر على واحد البوست حطيته جو بونس والبارح حطيته، سولت على يعني المشتركات عندي في القناه واش منهم اللي في المستوى ثالث اعدادي، باش ان شاء الله نبدا معهم الدروس. كنظن الى نصحاب اولى اعدادي فهموني غلط، يسحب لهم باللي غادي نبقى نخدم غير مع ثالثه اعدادي واولى اعدادي لا. فغنبغي نقول لكم ان قناتي فهي مزيان، فهي شامله وغادي تلقى فيها ان شاء الله الدروس ديال جميع المستويات. هاد السنه كيف ما ان شاء الله غادي يكون في السنوات المقبله، راه كل سنه غادي نخدم الابتدائي والاعدادي وان شاء الله لما لا ثانوي. داكوغ دونك ما تخلعوش الا لقيتو شي درس ديال ثالثه اعدادي، كل مستوى راه غادي نعطيه حقه بالتاكيد، هذا وعد مني. يلا ندوزو الكور ديالنا اليوم على اش كيهضر. ماشي غندوزو الكور، غندوزو نستمتعوا بالكور، غادي نعرفوا حاجات جداد، حاجات كنا عارفينهم وغادي نعاودوا نقراوهم. داكوغ دونك الدرس هو découverte des milieux naturels. اش كتعني découverte؟ جايه من لو فيرب découvrir، استكشاف. دائما ورقه وستيلو اولا كتيب اولا كتاب وستيلو اي فو نوتي افيك موا. ماشي بالضروره كلشي غنكتبو، واخا انا كنحاول ان كلشي نكتبو لي ماركور. دونك ماما ما ماليش. دونك قلنا ديكوفيرت جايه من لو فيرب ديكوفرير هو استكشاف. داكوغ دونك ديكوفيرت استكشاف. شنو غادي نكتشفوا؟ استكشاف لا ماما، استكشاف دي ميليو ناتوريل. ان ميليو هو واحد الوسط. داكوغ هاد المفردات كتبوهم بالعربيه والفرنسيه وعقلوا عليهم حيت غادي تسمعوهم بزاف. دونك دي ميليو هما وسط اولا اوساط، حيت بلوريال دونك اوساط. داكوغ ناتوريل جايه من لا ناتور. لا ناتور هي الطبيعه، دونك ناتوريل طبيعي، اوساط طبيعيه. داكوغ دونك في الدرس غادي نكتشفوا دونك استكشاف اولا اكتشاف اوساط طبيعيه. اول حاجه غادي نبداو بها الكور ديالنا هو بعدا شنو هو هاد الوسط الطبيعي، اش كيعني ميليو ناتوريل. ندوزو نشوفوه في الطابلو ديفينيسيون ديال ميليو ناتوريل. Donc, définition d'un milieu naturel. عقلوا على définition هو تعريف. définition تعريف غادي نعرفوا شنو هو un milieu naturel، وسط طبيعي. Donc, un milieu naturel est un espace naturel، واحد الفضاء طبيعي. شنو الحاجه اللي كنقولوا عليها طبيعيه؟ non aménagé par l'homme، اللي ما مصنوعاش من طرف الانسان، ماشي الانسان اللي دارها. مثلا البحيره اولا النهر اولا المحيط اولا الغابه، هادو سو سون دي ميليو ناتوريل. هما هادو واحد الفضاءات اولا واحد المساحات اولا واحد البلايص اللي هما طبيعيين ما داروهمش الانسان، ماشي الانسان اللي دارهم. دونك كي اوفر des conditions de vie. Donc هاد l'espace naturel ou là هاد milieu naturel il offre. اش كيعني offre؟ c'est le verbe offrir. كيهدينا ولا كيعطينا. داكوغ كيعطينا شنو كيعطينا؟ كيعطينا des conditions de vie. اش كتعني conditions de vie؟ اللي هي شروط الحياة
الحياة. دونك في اي ميليو ناتوريل اولا في اي اسباس ناتوريل كيكونوا فيه بالضروره شروط الحياه الملائمه. شنو هي الشروط ديال الحياه؟ لي كونديسيون دو في. اول حاجه لا نوريتور. لا نوريتور هي التغذيه. داكوغ. ابري. الابري هو المأوى، يعني مثلا ناخذ المثال ديال الفوري ديال الغابه، فهي مأوى للعديد من الحيوانات. داكوغ. دونك مأوى. سوبور اللي هو الدعم. داكوغ. الدعم، الحيوانات كيدعموا بعضياتهم. داكوغ. دونك سوبور هو الدعم. او زيتر فيفون. لي زيتر فيفون هما الاحياء. دونك كيف ما قلت لكم هاد الميليو ناتوريل او لا اسباس ناتوريل كيعطينا شروط الحياه اللي من بينها التغذيه والمأوى والسكن و لو سوبور يعني الدعم لمن لي زيتر فيفون اللي هما الحيوانات. داكوغ. دونك هاد الميليو ناتوريل او لا هاد لاسباس ناتوريل il est composé de deux composantes، يعني يتكون composé أو لا ينقسم. دونك ينقسم أو لا يتكون de deux composantes. les composantes هما المكونات. دونك في هذاك الميليو ناتوريل كنلقاو فيه des êtres vivants et des êtres non vivants. دونك كنلقاو vivante إحيائية، non vivante لا إحيائية. وغادي نفصلوا مزيان هاد الجمله في الفقرات المجين. دونك الفقره الثانيه ديال الدرس غنتعرفوا فيها على لا ديفيرسيتي دي ميليو ناتوريل. دونك باقيين في لي ميليو ناتوريل اللي هما الاوساط الطبيعيه. داكو. دونك لا ديفيرسيتي. ديفيرسيتي جايه مثلا كنقولوا ديفيرس، مثلا دي ميتيي ديفيرس، يعني مثلا المهام او لا المهن المتعدده. ديفيرس يعني او لا المتنوعه. دونك لا ديفيرسيتي يعني تنوع الاوساط الطبيعيه. دونك on distingue يعني نميز او لا. مهم ملي درسنا الامور عرفنا ان لي ميليو ناتوريل سو كومبوز دو. صراحه هي فيها 3 كومبوزونت ولكن الثالث ما غنشوفوش، هو الميليو لي ميليو ايريان، هي الاوساط الهوائيه. داكو. دونك دابا غادي ناكدوا على جوج. كاينين دي ميليو تيرستر. اش كيعني ميليو تيرستر؟ جايه من كلمه ديال تير. تير ارض ياك. اذا هنايا دي ميليو قلنا هي اوساط ياك. تيرستر قاريه. بحالاش؟ دونك لي ميليو تيرستر بحالاش؟ بحال المونطاني جبال، بحال لي فوري الغابات، بحال لو ديزير يعني الصحراء. داكوغ. دونك الجبال اولا الغابات اولا الصحراء فهما اوساط طبيعيه كتسمى بدي ميليو تيرستر يعني اوساط قاريه. كاينين عاود دي ميليو اكواتيك. اش كتعني ميليو اكواتيك؟ هما الاوساط المائيه. عقلوا على اكواتيك مائيه. اذا ميليو اوساط مائيه. دونك هاد لي ميليو اكواتيك شحال فيها؟ دونك شنو هما لي ميليو اكواتيك اللي تنعرفوا؟ هما لي زوسيون، هما البحار والمحيطات ياك. لي ريفيير هما الانهار، لي لاك هما البحيرات. داكوغ. دونك انا ملي نجي نقول لك الفوري شمن ميليو ما تقولش لي ايتا ميليو اكواتيك. لا فوري ايتا ميليو تيرستر، هو وسط قاري. داكوغ. و لي ميليو اكواتيك هي اي حاجه فيها الماء، البحر، المحيط، الانهار، لي لاك يعني البحيرات. داكوغ. دونك تعرفنا هنا على الانواع ديال لي ميليو تيرستر، وعندي اكواتيك وعندي ايريان اللي هو الوسط
هوائي. اخر فقره في هذا الفيديو ماشي في الدرس، الكور باقي طويل طبعا، راه غير في القسم، راه غير في المدرسه. هاد الدرس غادي دوزو فيه 5 سوايع، يعني تقريبا 3 ديال الحصص. داكوغ، دونك انا شحال غادي كفاني فيه حتى انا كذلك 3 ديال الفيديوهات. الدرس الاولاني 3 الفيديوهات. داكوغ، دونك هذا الفيديو الثاني ان شاء الله، الثاني الاول والثاني والثالث من مورا غيكون من مور هذا الفيديو هذا. دونك اخر فقره في الدرس اللي هي مهمه بزاف وتعرفوا فيها بزاف الحاجات جديده. يلا نقراو ونشرح. Donc, الفقرة كتسمى la diversité des composantes des milieux naturels. Donc, la diversité، شنو قلنا diversité هو تنوع، ياك؟ donc تنوع des composantes. les composantes هما المكونات، يعني المكونات اللي كيتكون منها الوسط الطبيعي متنوعة. donc dans chaque milieu naturel، donc في كل وسط طبيعي on distingue، يعني نميزه. شنو عندنا في كل وسط طبيعي؟ شنو عندنا des composantes vivantes et des composantes non vivantes. يعني مكونات فيفونت حية، وعندنا دي كومبوزونت مكونات نو فيفونت حية أو لا إحيائية، ياك؟ إحيائية. نمشيو هكا بلو سيانتيفيكمون، نو فيفونت لا إحيائية. دونك شنو هما هاد المكونات الإحيائية وهاد المكونات لا إحيائية أو لا الغير إحيائية؟ لي كومبوزونت فيفونت كيتسماو، عقلو باش هكا تكونوا بلو بروفيسيونيل، تكونوا كتعرفوا الكلمات اللي كتعلق بكل ماده. هادو بحال هادو اللي غنشوفوا دابا هما دي زيكسبرسيون اولا تعبيرات اللي كتدل على الاس في تي، على الدومين ديال الاس في تي. اليمون بيوتيك، غتسمع اليمون بيوتيك. اش كتعني اليمون بيوتيك؟ اليمون هو عنصر، قلنا بيوتيك جايه من كلمه بيو، دونك بيو حي، شي حاجه طبيعيه، يعني اليمون بيوتيك. اليمون بيوتيك هو عنصر احيائي، شي حاجه حيه. شكون هما هادو اللي حيين؟ كاينه لا فون اي لا فلور. اي لا فلور حتى هادو سو سون دي زيكسبرسيون ديال سيون اس في تي، سيونس في اي دو لا تير. دونك لا فون اي لا فلور، عقلو la faune ensemble des animaux d'une région. donc la faune هي مجموعة ensemble، هي مجموعة ديال الحيوانات dans une région في واحد الجهة. داكوغ. و la flore هي مجموعة ديال les végétaux، ديال النباتات une région ديال واحد الجهة. داكوغ. donc قلنا les composantes vivantes يعني هما المكونات، يعني المكونات الحيه. داكوغ، اللي كتسمى باليمون بيوتيك هما الحيوانات والنباتات بصفه عامه. حيوانات ونباتات كيتسموا دي كومبوزونت فيفونت، هما المكونات الحيه اولا دي زيليمون بيوتيك. داكوغ. نمشيو دابا لي كومبوزونت نون فيفونت. شكون هما؟ في واحد الوسط طبيعي كنلقاو دي زيليمون فيفونت اي دي زيليمون نون فيفونت. شكون هما دوك لي زيليمون نون فيفونت؟ غنشوفوهم دابا. كندوخ هكذا، كنتفكركم ملي كتقولوا لي استاذه كتدلق علينا السبوره، ما عرفتش فين غنمشي. دونك لي كومبوزونت نون فيفونت شكون هما؟ عندهم سميه اللي هي اليمون ابيوتيك. شفتوا في لي زونطونيم، في الاضداد كاينين شي كلمات اللي باش دير الضد ديالك زيد في الاول. ما عندي حتى شي مثال دابا في دماغي، ولكن بحال هذا المثال. هذا اليمون بيوتيك، اليمون ابيوتيك. ملي كنزيد كتولي الضد ديال بيوتيك. اذا لي زيليمون بيوتيك هي
المكونات او الحيه او لا احيائيه. لي زيليمون ابيوتيك لا احيائيه هما لي زيليمون مكونات لا احيائيه. اش كنقصدوا بها؟ دونك سو سون لي زيليمون ناتوريل هما طبعا طبيعيين كي نو سون با فيفون اللي ماشي حيين بحالاش فوالا لو اللي هو الماء، لير اللي هو الهواء، لي روش اللي هما الصخور، لو سابل اللي هو الرمل، لا نيج اللي هو الثلج، لو سول اللي هي الارض، اي لا لوميير دو سولي اللي هي اشعه الشمس. ياك اشعه لا ماشي اشعه ماشي اشعه واشعه المهم ضوء الشمع الشمس. داكوغ كنتمنى تكونوا فهمتوا معايا بالمنطق. كل وسط طبيعي فيه مكونات احيائيه مكونات لا احيائيه. المكونات الاحيائيه هما شي حوايج حيين بحالاش لي زانيمو اي لي فيجيتو يعني النباتات ياك. وعندي حوايج غير احيائيه لا احيائيه بحال نون فيفونت بحالاش بحال لو الماء، لير الهواء، الضو ديال الشمس، لي غوش اللي هما الصخور، لي لا نيج الثلج. داكوغ صافي هادشي اللي كاين هادشي اللي غتقراو. باقي ان شاء الله لا سويت في الفيديو المقبل ان شاء الله. نتلاقاو فيديوهات مقبله. دمتم على خير.